ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله صلى الله عليه وسلم. أشهد أن محمدًا أشهد أن أمير المؤمنين وإمام المتقين علي ولي الله وسيء رسول الله وخليفته بلا فاصل. أشهد أن أمير المؤمنين وإمام المتقين عليا حجة الله على الخلق. حي على الصلاة. حي على
على الفلاح حي على الفلاح حي على خير العمل لبيك اللهم حي على خير العمل الله أكبر جل جلاله الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله وحده لا شريك له اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعة الليل والنهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرزك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرزقهم آل محمد يا الله يا محمد يا